أسعد الله أوقاتكم أعزائي متابعي الدورة. اليوم جولة أيضا على رأس شمرة. وعليش رأس شمرة للمرة الثانية؟ لأنه رأس شمرة عندنا منطقة غنية جدا بالأحجار الشفافة. طبعا اليوم الغلة كثيرة، كل أنواع عندي هون، أنواع السكريات الشجري، عندي أنواع الشفاف، نوع الشفاف ما شايفين كمان. عمليا بتكون كلها زي ما انتم شايفين. كمان كل ما مشينا عم نلاقي ليكو كمان، ليكو هذا الأحمر. عمليا في كل خطوة بنمشيها ممكن نشوف، ممكن نشوف هذا أيضا أنواع العقيق الموجة. لاحظوا هاي العقيق الثلجي، شايفين الجمال والروعة. إذا وين ما اتجهنا تابعونا رح نشوف سليماني المخطط، عندي أنواع ال jasper. لاحظوا هذا ال jasper قديش جميل، جاي أكثر من لون. رح نتابع الموج، ما عم بيخلينا اليوم الموج، موج كثير عالي. أنواع ال citrine طبعا في أجمل، رح نكفي أيضا أنواع ال citrine. تمام. jasper بكل أنواعه، لاحظين قديش أنواع جميلة.